أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا، مرحبا بكم أينما كنتم عبر العالم على تلفزتكم تلفزيون جربة ماجازين، في أجواء المباشر كالعادة بأحد النزول السياحية بجزيرة جربة. تظاهرة من نوع خاص، خلينا نقولوا made in جربة، صنع بجربة. نشوفوا في بداية الحفل، باش نواكبوا بعد حين الحفل تقريبا في ساعة ونص مباشر من هنا. نشوفوا باش نعطوكم un avant-goût على التظاهرة هذه. تشوفوا اللباس التقليدي حاضر، لباس تقليدي حلو برشا. باش نعطوكم un avant-goût على السهرية، السهرية مازال ما تبداش، باش نوريكم sound check. sound check مازال الفرقة تقوم ب sound check. باش نعملوا معاكم هكا إطلالة صغيرة un avant-goût على السهرية وعلى مساء النور، مساء الخير، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. نتعرفوا عليكم. احلام فراتي. مرحبا بك، اهلا وسهلا، نورتونا على تلفزيون المجازين. خولة، étudiante quatrième année médecine و membre comité communication et médiatisation de l'événement. انا عجبتني اللبسه، نجم توقفوا باش نوروا اللبسه، خاطر الليلة تامة لباس تقليدي حلو برشا، احنا في اجواء المباشر، اللبسه حلوة برشا. magnifique. به كل واحدة بتعطينا كلمة على made in جربة، اسم حلو برشا، صنع في جربه. ربما تعطينا ملخص على التظاهرة هذه، تظاهرة حقيقة جميلة جدا. Étudiants من كامل الجمهورية جونا جربه. Donc, Made in Djerba, c'est un forum de session de formation فيه 4 jours, من le 27 mars حتى le 30, où فيه beaucoup de formations على l'éducation. تبقى juste بندور ال badge، تبقى سامحني. فيه beaucoup de sessions de formation و bien sûr avec ça عندنا le programme social. البارح عملنا une soirée, une cérémonie d'ouverture. اليوم bien sûr كما تشوف programme soirée traditionnelle، كل واحد يجيب لبسه les traditions تاعو و pour être diversifié، معناها soirée كاملة كل واحد باش يلبس حاجة من les origines تاعو، les traditions تاعو. فما تفاعل على المباشر، هند طبيب تقول لكم bonsoir les filles. مرحبا. هكا juste pour enchaîner avec احلام، باش نقول انه l'étudiant c'est un forum qui est national، tous les étudiants de toute la Tunisie، من les domaines الكل، les spécialités الكل، كانت عندهم معناها ال possibilité انهم يكونوا حاضرين معنا. البارح بدا ال forum بتاعنا، اليوم بداو les sessions de formation. اخترنا اليوم باش تكون هكا une journée spéciale، حاجة جربيه باش نعرفوا les étudiants باش تكون عندنا هكا une diversité assez riche ما بين كل حد من الولاية نتاعو، كل حد من les traditions نتاعو، باش يجيبهم لنا ويجي يحضر معنا. Donc ان شاء الله تعملوا معنا جو، مرحبا. نجموا فما ناس تتفرج فينا مش بعاد، نجموا نعطوهم un mot d'ordre، نجموا يلتحقوا بينا، نجموا توا يلتحقوا بينا bien sûr. المتواجدين بنزل سيدي منصور بالمنطقة السياحية بدون قرب ناظور سيدي منصور. ينجموا يلتحقوا بينا، الحفل مازال ما بداش، à peu près une demi-heure. 9:30 ان شاء الله باش نبداو. فما les tickets موجودين، un stand de vente sur place، donc مرحبا بهم. Ticket combien هكا باش يعرفوا ربما؟ Donc pour 3 soirées، اليوم وغدوه ان شاء الله ال cérémonie تاع ال clôture معنا، 10 دينار. وفما ticket هيك seulement ينجم يجي الليلة برك، معناها package لازم ياخذ؟ هو ال ticket معناها فيه les 3 passes باش ينجم يدخل بهم les soirées، وهو يختار وقتاش يحب يجي، ماذا بينا يكونوا معنا في les soirées الكل. باهي، merci beaucoup. الناس اللي تتفرج فينا، مازلنا سواري باش تتعدى مع ال bande اللي اسمها ال bande هذه اسمها الفرقة الموسيقية ارباش. ارباش باش يكونوا الليلة هما معناها ال troupe اللي باش تحفل لنا الجو ان شاء الله. وشنو هيك ال programme؟ نعطوهم programme الفرقة وشكون، فما حاجات اخرى؟ Donc فما alternance ما بين des tombolas، des jeux، des activités، فما des interventions، les ambassadeurs نتاعنا، les ambassadeurs qu'on a choisis باش يعرفوا l'événement، فما des idées، des projets، des innovations من les étudiants ان شاء الله باش يكونوا معنا. فما les pauses musicales، pause musicale donc pause de poésie en plus. Poésie. D'accord. On va commencer déjà la poésie, on va enchaîner avec la musique ou la troupe ou جو الجربي. فما défilé de mode ده اللبسه؟ Hein? On va pas. خلوها surprise. Merci beaucoup. Bonsoir. باش نعودوا هذا un avant-goût باش تقريبا ربع ساعة. Une demi-heure. 20 minutes ونبداو. أعزائي المشاهدين، تشوفوا حفلة رائعة على هذه الصور الجميلة، ولا أحلى ولا أجمل ولا أروع من جزيرة الأحلام جربة. التقينا على المحبة وودعكم المحبة، نلتقي بعد قليل في أجواء المباشر كالعادة. Bye bye، ciao.